يقول إنسان ليت إنك عرفته من سنين، وإنسان ليت إنك أبد ما عرفته، وإنسان ما يسقط خياله من العين، وإنسان ما تسنك مع الوقت شفته، وإنسان لو تجعل له القلب قلبين ما يبين بعينه وإذا بان عفته، وإنسان لو تجعل له الجسم جسمين تقول ما وفيته ولا نصفته، وإنسان عايش في حياته بوجهين وكل وجه له زامه ومعروف شفته، فإن شاف منك مصلحة طلع الزين وتقول تورد المحبة قطفته، وإن شاف ما بك مصلحة طلع الشين وخلاك تكره عمرك إنك صدفته، وإنسان وجهه واحد وما له اثنين، والنوع هذا طيب اللي اكتشفته، اللي حشمته تدري بحشمتك وين، وتحس بالتقصير لا من وصفته، والله خلق والله فرق والوفادين، والجرح تشعر به ليا من نزفته. صح لسانك، صح لسانك.